الى اهالي ميسان الشرفاء، اصحاب النخوه والحمية. الناشد الاستاذ حبيب الفرطوسي ابو مصطفى، والى الاخ رئيس مجلس محافظة ميسان الاخ مصطفى دعير، والى الحاج الشيخ عدنان الغنامي رئيس هيئة الحشد، والى الاخ علاء المحمداوي، هذا صاحب المواقف الانسانية وغني عن التعريف الاخ علاء، والى الاخ عباس الطائي والحاج علي جزر، والكل شريف في محافظة ميسان وقضاء الكحلاء. اريدكم توقفون ويا الاخ علي، عنده عجز كلوي ويحتاج عملية، وهو بصراحة ما عنده هذا المبلغ، فيحتاج وقفتكم، وانتم اهل الكحلاء واهل الميسان لا تقصرون يعني. انتم اهل النخوه والوقفه واهل الحمية، وهذا ابن ولايتكم، وحملاتنا ولدنا والتبرعات راح ينزلون للشارع، لا تقصرون وياهم. جزاكم الله خير الجزاء. راح نخلي لكم ارقام تتواصلون ويا الاخ علي اسفل الفيديو، وجزاكم الله خير الجزاء.